ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين. بصوا احنا النهارده في جنينه الحيوانات، فده الحصان. طيب بصوا احنا دلوقتي هنلمسه. انا هصوره. حسبي استنى. يو وسعي عشان انا بصوره. شوف ده انا صورك معايا اهو. سيبيه. احنا دلوقتي عند الحصان. خد يا مال، ادي الحصان يلا. استنوا نلمسه تاني. قولي له كل مام يلا. ادي الحصان مام. ايه ايه وانا برضو مش عارفه اعمل له حاجه. خد يا محمد. احطها له هنا. ما تديها له. الحصان ربي. طيب تعالوا نشوف بقى حاجه تانية. شايفين؟ الله، بصوا ده البجع اهو. حد عايز ياكل بجع؟ طيب احنا دلوقتي اكلنا البجع اهو. طيب يا جماعه احنا دلوقتي ماشيين بقى رايحين عشان نصلي الظهر. بصوا يا جماعه ده حصان تاني. شايفين دي صور الحيوانات. ده الطور. شايفين؟ هاي انا حبيبه الهاجر. يا جماعه احنا دلوقتي عند الزرافه اهي. واو حلو قوي ما شاء الله. شايفين بقى الكلمة. تعالى نخش بقى جوه الحديد. سجاير ثلاثة. خد يا جماعة يا ماما. يلا يا رحمة. حاضر. انا ماشيه والله بالعافية. هاكلها تاني. يلا يا ست اللي بعد يا سوس. يا ام العيال. يلا ام العيال. لو غدرت ومصعب بتقل على. ده ملك الغابة الأسد اهو. اه يا لابس الاسد. انت حاجه هم عند الاسد. فين اهو؟ فين؟ استنى منين؟ جاي. استني جاي. يا رحمة اهو. طيب يا جماعة ده الأسد البنت. طيب دلوقتي هنخش بيت السباع. بصوا يا جماعة اشترينا غوايش بس باسمنا. ده اسمي هاجر حبيبة.